أهلا وسهلا بكم في مصر للدعاية والإعلان. معاكم محمود صبحي، والنهاردة تاني درس من سلسلة تعلم الفوتوشوب من الزيرو. الدرس اللي فات شفنا واجهة البرنامج وإزاي نفتح عمل جديد على البرنامج فوتوشوب CC 2017. ولو ما شفتش الحلقة هيطلع لك اللينك على الشاشة. ودرس النهاردة هنتعلم إزاي نفتح صور داخل البرنامج وننقلها ونعدل مقاساتها وكيفية حفظ العمل وأهم صيغة الحفظ اللي هنستخدمها. هنبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. هنضغط على فايل نيو، هنفتح عمل جديد هنحدد هنسميه مثلا تيست، ونحدد المقاسات اللي هنشتغل عليها 2000 في 2000. هنا الريزوليوشن 72 عشان هنستخدمه في عرض على الويب، في السوشيال ميديا أو في موقع الإنترنت. نضغط على كرييت. دلوقتي احنا فتحنا العمل الجديد. عشان نفتح الصورة يا إما هنضغط على فايل وأوبن، وهنفتح صورة. ممكن نفتح صورة بنفس الطريقة كده، أو ممكن نضغط على كنترول أو مباشرة باختصار نفتح الصور. ممكن نحدد عليهم كلهم نفتحهم مرة واحدة. طبعا عشان أقدر أتنقل ما بين الصور اللي أنا مختارها بضغط من السهم ده وبختار مكان الصورة اللي أنا هشتغل عليها. لما بكون فاتح صور كتيرة أسهل طريقة إن أنا أسحب شاشة الصورة كده، هختار الموف تول وهسحب الصورة بشكل مباشر بالطريقة دي، وأقفل الصورة دي. أفتح الصورة التانية وأسحب بالموف تول على هنا وأقفل دي، وأسحب ديت كده وأقفل ديت. الصورة ديت طبعا عشان أظبط مقاسات الصورة أصغرها أو أكبرها هضغط من على الكيبورد على كنترول T، تظهر معايا بالطريقة دي، أو هروح داخل على إيديت، أختار إيديت، ومن إيديت هختار فري ترانسبورت، أو بشكل مباشر بضغط على كنترول T. عشان أكبر أو أصغر الصورة بشكل متناسق باجي من الزاوية وأضغط على شيفت بحيث إن الطول والعرض يكبروا ويظهروا مع بعض نفس الطريقة كده. وهتنقل على الصورة التانية أضغط عليها الموف تول ضغطة واحدة وأضغط على كنترول T وأضغط على شيفت. طبعا ده عشان هي صغيرة هنكبر ونستخدم بره. ممكن من غير ما أضغط على شيفت في أي اتجاه أضغط وأضغط إنتر.
طبعا في اختيار الصور بنلاحظ إن الصور تكون جودتها عالية بحيث إن يكون حجمها كبير. مش معنى نضغط انتر، وبكده يبقى احنا رتبنا العمل وعرفنا ازاي ندخل صور جوه البرنامج وازاي نعدل عليها وعلى أحكامها. دلوقتي هنشوف ازاي نحفظ الملف داخل البرنامج. هنضغط على فايل، يا إما بطريقتين، ممكن أضغط بكنترول اس مباشرة كيبورد، هيطلب مني نحدد مكان الحفظ والصيغة اللي أنا هحفظ فيها، أو ممكن من فايل وأضغط على سيف. أول نوع من أنواع الملفات اللي هتقابلنا هو الفوتوشوب PSD. كده أنا بحفظ الملف بصيغة مفتوحة بحيث إن أنا لو حبيت أقدر عليه بعد كده أقدر أعدل عليه. بكتب هنا اسم الملف. طيب لو أنا عايز أحفظ صورة هضغط على امتداد الملف Save as Type وأختار JPG. هقول له هتظهر معانا شاشة الحفظ دي. هنا بحدد جودة الصورة اللي أنا هحفظ عليها، طبعا 12 ده على أعلى حاجة. لو لاحظت إن أنا كل ما بقلل كل ما من حجم الصورة بيقل، وكل ما بزود كل ما حجم الصورة بيزيد. وهضغط OK. هنيجي نفتح الملف مرة تانية، هنلاقي الصورة اللي احنا عملناها اتحفظت. هنيجي مرة تانية هنا، هنعمل Ctrl S. لو حبيت أحفظ الصورة بس بدون خلفية إن أنا أركبها على صورة تانية، لو أنا جيت في تيست نزلت عند الليارات الخلفية البيضاء خفتها، عملت Ctrl Shift S وقلت له حفظ واخترت PNG، قلت له سيف يس، هضغط على OK، هضغط Ctrl O. كده فتح الملف معايا بدون خلفية عشان أتأكد إن هو بدون خلفية. لو أنا سحبت الصورة كده هنلاقي إن الملف معانا بدون خلفية، ممكن أركبه في أي مكان أنا عايزه. وبكده يكون درسنا النهاردة خلص. إن شاء الله في الدرس الجاي هنتعلم إزاي نحدد على أجزاء معينة في الصورة باستخدام أدوات التحديد اللي موجودة في البرنامج، وطريقة عمل خلفية باستخدام الألوان والمؤثرات داخل برنامج الفوتوشوب.